ثابتة، سيحاولون، سيتمسكون بكل الآمال. كرة عرضية رأسية، مستحيل مستحيل، لا تقلب الصفحة حتى تقرأ السطر الأخير، تقرأ السطر الأخير. السطر الأخير يكتب باللون الأخضر، يكتب بلون الرجاء، يكتب بلون النسور، يكتب بمدرج المكانة، يكتب على درب السلطان، يكتب بمقهى بويا صالح. مبروك البطولة الرجاء الرياضي، البطولة رقم 13. الصراحة فرقة تستاهل، فرقة كتلعب، فرقة مشات بعيد، طلعات ال niveau ديال بصح، وربما احسن فرقة في البطولة في هذه السنين الاخيرة كاملة. فرقة اداء ونتيجة، يعني اللي بغيتي في الارقام عند الرجاء هذا الموسم هذا. فرجوا، عطاونا يعني وحده من امتع النسخ ديال شي فرقه في البطولة الوطنيه. الرجاء هذا الموسم صراحة يعني niveau هربان ديال بصح. يعني ديما كنت كنقولها وكنهضر عليها في الفيديوهات ديالي، كنقول لكم باللي الرجاء راه واخا هي الثانية وكاين فرق ديال النقاط الى انها احسن فرقه كتلعب الكره، ولكن دائما في كره القدم كاين الانصاف. راه كتجي واحد النهار الكره راه كتنصفك، وهذا الشيء اللي دارت مع الرجاء. يعني رغم انه كان واحد الفرق كبير في النقاط، الى انه يعني القتالية ديال الرجاء وديال اللعابه ديال اللي رجال ويستاهلوا البطولة صراحه. يعني بقاو غاديين وشادين يعني ال rythme ديالهم، انتصار مور انتصار، انتصار مور انتصار، تجاب الله التيسير. يعني باش نكونوا متفقين، السطر الاخر تكتب بالخضر، هادشي اللي نقدروا نقولوا. الرجاء يعني صراحة فرقه كتمتع، فرقه كتلعب، يعني مدرب، يعني احسن مدرب حاليا في البطولة الوطنية هو زيمباور. مدرب ذكي ديال بصح، واحسن حاجة فيه اللي ما كايناش في المدربين ديال المغرب حاليا كاملين اللي في البطولة ولا خصو يقريها لهم، هي التسيير ديال الماتشات، كل ماتش وكيفاش كيلعبوا، عكس بزاف ديال الفراقي في البطوله، وهذه اهم حاجة. والحاجة الثانية هي انها الرجاء اول فريق كيتوج بالدوري المغربي بدون هزيمة منذ الاستقلال. شحال هادي يعني كانت قنيطره، ولكن من بعد الاستقلال حاليا الرجاء يعني صراحة فرقه تستاهل كل شيء. وكنقول لكم ان الرجاء الموسم الجاي يعني لا جات دارت انتدابات زوينين، غادي تكون عندهم فرقه هربانه ديال بصح، وما تفاجئوش لا دارت يعني شي انجاز كبير في افريقيا الموسم الجاي. الرجاء بهذه الفرقة وبهذا المدرب وهذه العقلية ديال الحب اللي دايرة في الفريق كامل، راه انا كنقولها وكنعاودها، ما تصدموش لا شفتوا الرجاء الموسم الجاي يعني champion d'Afrique. باش نكون صريح معكم، الرجاء لا مشاو داروا انتدابات زوينين راه غادي يديو يعني البطولة بكل سهوله. باش نكون متفق معكم، بطوله غيديوها بكل سهوله، والتركيز ديالهم غيكون في ال Champions League اللي يقدروا يمشيو فيه بعيد ديال بصح. ومبروك البطولة الرجاء، والعقبه ال Champions League وكاس العرش ان شاء الله الموسم الجاي وهذا الموسم.